في يوم 10 يناير 1870 قام رجل أعمال يبلغ من العمر 30 عاماً وشركاؤه بتأسيس شركة ستاندرد أويل. على مدار السنوات القادمة قاموا بالبناء على استثمارهم الأول الذي بلغ $1,000,000 من خلال شراء شركات ومصافي نفط صغيرة في جميع أنحاء ولاية أوهايو وخارجها، بحيث أصبحت قيمة شركة ستاندرد أويل بحلول عام 1890 أكثر من $100,000,000 وتسيطر على 90% من إنتاج النفط في الولايات المتحدة. وبحلول الوقت الذي يتقاعد فيه مدير الشركة يكون للأفضل أو الأسوأ واحد من أغنى الرجال وأكثرهم نفوذ في تاريخ أمريكا والعالم كله، اسمه جون دي روكفيلر، أول ملياردير في العالم. في بلدة صغيرة تدعى ريتشفورد بولايات نيويورك الأمريكية، ولد طفل سيصبح لاحقاً واحداً من أكثر الشخصيات تأثيراً وإثارة للجدل في التاريخ الاقتصادي الحديث. اسمه جون دافيسون روكفيلر. ولد في 8 يوليو عام 1839 لعائلة متواضعة. كان والده ويليام أفيري روكفيلر رجلاً متقلب الطباع يمارس التجارة أحياناً، ويعرف بين الناس بسلوك مريب، إذ كان كثير التنقل ويلقب أحياناً بطبيب الأفاعي لبيعه أدوية مشكوكاً في فائدتها. أما والدته إليزا بافيسون روكفيلر فكانت امرأة متدينة صارمة غرست في أبنائها قيم الانضباط والاقتصاد في المال والاعتماد على الذات، وهي التي كان لها الأثر الأكبر في تكوين شخصية ابنها البكر. نشأ الصبي في بيئة تجمع بين الحذر الاقتصادي والتدين المحافظ. منذ صغره بدأ عليه ميل طبيعي نحو الحساب والنظام، وكان يدون بدقة كل ما ينفقه أو يحصل عليه من مال في دفتر صغير، عادة استمر عليها حتى آخر أيامه. انتقلت العائلة أكثر من مرة واستقرت أخيراً في ولاية أوهايو، حيث تلقى جون تعليمه في مدارسها العالية قبل أن يلتحق بدورات مختصرة في المحاسبة والتجارة في مدينة كليفلاند. لم يكن شغوفاً باللهو أو المغامرة، بل كان ينجذب إلى الأرقام وحساب الأرباح وتتبع حركة النقود، كما لو كانت لغة يفهمها وحده. ينتمي روكفيلر إلى أصول إنجليزية واسكتلندية، وكانت أسرته تتبع الكنيسة المعمدية، وهي طائفة مسيحية تعرف بتشديدها على الأخلاق والانضباط والتقشف. هذا الانتماء الديني ترك أثراً عميقاً في حياته، فقد كان يرى أن الثراء ليس خطيئة، بل مسؤولية تحمل صاحبها واجباً أخلاقياً في إدارة المال بحكمة واستخدامه لخدمة الآخرين. كان يواظب على الصلاة وقراءة الكتاب المقدس، ويعتبر عمله نوعاً من العبادة المنظمة يطبق فيها النظام والانضباط الذي تعلمه في بيئته الإيمانية. في شبابه المبكر لم يكن يملك سوى القليل من المال، لكنه امتلك ما هو أثمن: عقل تحليلي بارع وقدرة استثنائية على التخطيط بعيد المدى. بدأ حياته العملية وهو في 16 موظفاً بسيطاً في شركة تعنى بالشحن والحبوب، يتقاضى راتباً زهيداً لا يتجاوز $10 في الأسبوع، ومع ذلك كان يوفر جزءاً من دخله القليل ويدون تفاصيل معاملاته بدقة مدهشة. حين بلغ 19 قرر أن يفتح مشروعه الخاص بالشراكة مع زميل له في تجارة الحبوب، وكانت تلك الخطوة الأولى في طريق طويل سيقوده إلى قمة الهرم الاقتصادي الأمريكي. كان المجتمع الأمريكي آنذاك يعيش مرحلة التوسع الصناعي الكبرى، ومع نهاية الحرب الأهلية بدأت تتكشف الفرص في مجالات جديدة، أبرزها النفط الذي اكتشف في بنسلفانيا عام 1859. تلك المادة السوداء التي كانت تستخدم في الإضاءة والتشحيم ستتحول لاحقاً إلى مصدر ثروات هائلة وصراعات اقتصادية لا تحصى. لم يكن الشاب جون روكفيلر يعلم أن هذا الاكتشاف سيغير حياته بالكامل، وأنه سيصبح الرجل الذي يعيد تشكيل صناعة بأكمله ويرسي أسس مفهوم الاحتكار التجاري الحديث. في ستينيات القرن ال19 كان النفط قد بدأ يحدث ثورة في الاقتصاد الأمريكي، فمع اكتشافه في بنسلفانيا عام 1859 أصبح الوقود الجديد الذي يشعل المصابيح ويدير الآلات ويفتح شهية المستثمرين على ثروة لا حدود لها.
أدرك جون ديفيسون روكفلر مبكرا أن هذه الصناعة الوليدة لن تبقى عشوائية طويلا، وأن النجاح الحقيقي لا يكمن في التنقيب عن النفط فحسب، بل في تنظيم إنتاجه وتكريره وتسويقه. كانت نظرته ثاقبة، إذ فهم أن المستقبل ليس لمن يملك الآبار، بل لمن يملك السيطرة على ما بعد الاستخراج، التكرير والنقل والتوزيع. بدأ روكفلر مشروعه الأول في تكرير النفط في مدينة كليفلاند بولاية أوهايو عام 1863، حين شارك مجموعة من المستثمرين في إنشاء مصفاة صغيرة. ومع مرور الوقت أظهر براعة استثنائية في الإدارة، فقد كان يحسب التكلفة بدقة لا تعرف التساهل، ويبحث باستمرار عن الطرق التي تقلل النفقات وتزيد الكفاءة. لم يكن يؤمن بالمخاطرة غير المحسوبة، بل بالتخطيط المتقن والربح المستمر ولو كان بطيئا. سرعان ما لاحظ أن كثيرا من منافسيه يهدرون أموالهم في مغامرات غير محسوبة أو في استعراض الثراء، بينما كان هو يعيد استثمار أرباحه بهدوء لبناء شبكة متينة من المصافي وخطوط النقل. في عام 1870 أسس مع شقيقه ويليام وأصدقائه المقربين شركة ستاندرد أويل، التي ستصبح لاحقا العمود الفقري لإمبراطوريته الاقتصادية. حمل الاسم معنى يعكس فلسفته، أن يكون هو المعيار الذي يقاس به الجميع في صناعة النفط. كانت الشركة تدار بأسلوب غير مسبوق في الدقة والتنظيم، إذ اعتمد روكفلر على نظام محاسبي صارم ومتابعة يومية للإنتاج والمبيعات والمصاريف، وكأنها آلة تعمل بلا توقف. لم يترك شيئا للصدفة، فحتى التعبئة والنقل كانت تدار بخطط مدروسة تضمن تقليل الخسائر وزيادة العائد. أحد أسرار نجاحه كان إيمانه بفكرة الدمج والسيطرة. أدرك أن التنافس الشرس بين الشركات يؤدي إلى إهدار الموارد وانخفاض الأسعار، فبدأ يستحوذ على المصافي الصغيرة واحدة تلو الأخرى، إما بالشراء أو بالمفاوضة أو بالضغط التجاري. كانت سياسته تقوم على تقديم عرض مغر أولا، وإن رفض العرض استخدم نفوذه الاقتصادي لتقليص حصة المنافس حتى يرضخ. بهذه الطريقة تمكن خلال بضع سنوات من توحيد الجزء الأكبر من صناعة التكرير في يده، حتى صار النفط الأمريكي يمر عبر شركته قبل أن يصل إلى الأسواق. كان النظام الذي بناه يتجاوز حدود الصناعة، إذ نسج علاقات معقدة مع شركات النقل وسكك الحديد. استطاع بذكاء أن يعقد اتفاقات سرية مع شركات القطارات تمنحه خصومات ضخمة على شحناته النفطية مقابل ضمان نقل كميات هائلة وثابتة. هذه الاتفاقات مكنته من خفض تكاليفه إلى مستويات لم يستطع أي منافس مجاراتها، ما جعل ستاندرد أويل تتفوق بسرعة وتبتلع السوق. ولأن روكفلر كان يتقن فن التفاوض، فقد كان قادرا على إقناع خصومه بأن انضمامهم إليه ليس خسارة، بل فرصة للنجاة في سوق لا يرحم. لم يكن الصعود السريع لشركة ستاندرد أويل مجرد نجاح تجاري، بل كان إيذانا بولادة مفهوم جديد في عالم الاقتصاد الأمريكي: الاحتكار المنظم. وللمرة الأولى ظهر نموذج الشركة العملاقة التي تتحكم في الأسعار والإنتاج والتوزيع عبر شبكة مركزية واحدة. لم يكن الناس قد اعتادوا بعد على هذا النوع من السيطرة الاقتصادية، لكن روكفلر كان يرى نفسه مجرد رجل يسعى إلى الكمال في الإدارة وتحقيق الاستقرار للسوق. كان يعتبر أن المنافسة الفوضوية تضر بالجميع، وأن التوحيد والاندماج هو الطريق الطبيعي للتطور. وهكذا بدأت ملامح إمبراطورية ستتسع لتصبح أقوى من أي مؤسسة تجارية في زمانها، وتضع اسم روكفلر في قلب كل نقاش حول المال والقوة والأخلاق في أمريكا الحديثة. مع نهاية القرن التاسع عشر كانت إمبراطورية ستاندرد أويل قد بلغت من القوة ما جعلها دولة داخل الدولة. كانت تكرر وتوزع أكثر من 90% من النفط الأمريكي، وتتحكم في أسعاره واتجاهاته ومنافذه التجارية. أصبح اسم روكفلر مرادفا للثروة المطلقة، لكنه أيضا أصبح رمزا للهيمنة والاحتكار في عيون منتقديه. كانت شركات صغيرة كثيرة قد اختفت من السوق، وبعضها أجبر على الاندماج أو البيع بثمن بخس.
هذا النجاح الهائل لم يكن موضع إعجاب الجميع، فبينما اعتبره البعض عبقريا أعاد تشكيل الصناعة الأمريكية، رآه آخرون وحشا اقتصاديا يسحق خصومه بلا رحمة. كان روكفيلر يدير أعماله من وراء الستار، نادرا ما يظهر في الصحف أو يجري مقابلات. كان يفضل الصمت على الشهرة ويترك الأرقام تتحدث عنه، لكنه لم يكن غافلا عن سمعته، وكان يعتقد أن الناس يسيئون فهمه. في نظره لم يكن ما يفعله احتكارا، بل تنظيما ضروريا لعالم فوضوي. كان يرى نفسه مصلحا اقتصاديا يسعى إلى الاستقرار والكفاءة، لا إلى القهر والاستغلال. ومع ذلك فإن توسعه الهائل أثار قلق الحكومة والرأي العام، خصوصا بعد أن بدأت الصحافة الاستقصائية تكشف أسرار اتفاقاتها مع شركات النقل وأساليبه في السيطرة على السوق. في تلك الفترة بدأت موجة جديدة من الوعي الشعبي تعرف باسم حركة مكافحة الاحتكار. أدرك الأمريكيون أن قوة الشركات العملاقة قد تجاوزت الحدود، فظهرت دعوات إلى تقييدها وتشريع القوانين التي تضمن التنافس العادل. وفي عام 1890 أقر الكونغرس قانون شيرمان لمكافحة الاحتكار، وهو أول قانون في التاريخ الأمريكي يهدف إلى منع السيطرة الاحتكارية على الأسواق. لم تذكر شركة ستاندرد أويل بالاسم، لكنها كانت المقصودة ضمنيا في معظم النقاشات، إذ كانت المثال الأوضح على هيمنة شركة واحدة على قطاع كامل. تزايدت الضغوط على روكفيلر. في المقابل لم يفقد الرجل رباطة جأشه، بل تعامل مع الأزمة بنفس البرودة والحساب الذي اتسمت به شخصيته دائما. أعاد هيكلة شركته بطريقة قانونية أكثر تعقيدا، فحولها إلى نظام التراست، أي اتحاد من الشركات المترابطة التي تدار مركزيا لكنها تبدو منفصلة ظاهريا. بذلك استطاع أن يبقي على سيطرته الفعلية دون أن يبدو مخالفا للقانون. كان ذكيا في استغلال الثغرات القانونية، وامتلك فريقا من المحامين والمحاسبين الذين نظموا هذا الكيان الضخم بعناية غير مسبوقة. ومع أن ستاندرد أويل ظلت تحقق أرباحا هائلة، إلا أن الضغط الشعبي لم يتوقف. في عام 1904 نشرت الصحفية إيدا تاربل سلسلة مقالات كشفت فيها تفاصيل دقيقة عن أساليب الشركة، من الاتفاقات السرية إلى الإقصاء الاقتصادي للمنافسين. أحدثت مقالاتها صدمة في الرأي العام الأمريكي، إذ أظهرت الجانب المظلم من عالم المال والصناعة. لم تهاجم روكفيلر شخصيا فقط، بل جعلته رمزا للجشع الرأسمالي. ومع كل صفحة تنشر كانت صورته في أذهان الناس تتحول من رجل ناجح إلى طاغية مالية يحكم السوق بقبضة من حديد. تحت وطأة هذا الضغط المعلامي والسياسي، قررت الحكومة الأمريكية رفع دعوى قضائية ضد شركة ستاندرد أويل عام 1906 بتهمة مخالفة قانون مكافحة الاحتكار. وبعد 5 سنوات من التحقيقات والمرافعات، أصدرت المحكمة العليا الأمريكية عام 1911 قرارها التاريخي بتفكيك الشركة إلى 34 شركة مستقلة. كان ذلك الحدث بمثابة نهاية عهد وبداية عهد جديد في تاريخ الاقتصاد الأمريكي. وعلى الرغم من أن القرار شكل ضربة قانونية لروكفيلر، إلا أنه لم ينهي ثروته أو نفوذه، بل جعل القيمة السوقية لأسهمه تتضاعف بعد تقسيمها. هكذا خرج من المحاكمة أكثر ثراء مما كان، بينما خرجت أمريكا بدرس لا ينسى حول حدود القوة الاقتصادية وضرورة توازنها مع المصلحة العامة. بعد قرار المحكمة العليا بتفكيك ستاندرد أويل عام 1911، وجد جون دافيسون روكفيلر نفسه أمام منعطف جديد في حياته. الرجل الذي بنى إمبراطورية من الصفر أصبح في أعين الكثيرين رمزا للجشع والاحتكار، لكن داخله كان يرى فرصة لإعادة كتابة اسمه في التاريخ بطريقة مختلفة. في السنوات التالية بدأ أغنى رجل في العالم رحلة من نوع آخر، رحلة نحو الخلاص الأخلاقي إن صح التعبير، عبر العمل الخيري الواسع النطاق الذي لم يشهد له العالم مثيلا من قبل. لم يكن تحول روكفيلر مفاجئا تماما، فقد نشأ على قيم دينية صارمة غرست فيه فكرة أن الثروة مسؤولية أمام الله.
هذه الخلفية جعلته يعتقد دائما أن الغنى ليس غاية في ذاته، بل وسيلة لخدمة الآخرين، وإن كان قد تأخر في تطبيق هذا المبدأ على نطاق واسع. ومع تقدمه في العمر بدأ يرى في العمل الخيري وسيلة لتطهير إرثه الصناعي من التهم والانتقادات التي لاحقته لعقود. أنشأ روكفيلر مؤسسة روكفيلر الخيرية عام 1913، وهي هيئة ضخمة جمعت بين العلم والإدارة والتمويل لخدمة قضايا التعليم والصحة العامة والبحث العلمي. كانت رؤيته تقوم على مبدأ بسيط: أعط الناس الأدوات ليتقدموا بأنفسهم، لا المال فقط. بهذه الفلسفة مول بناء الجامعات والمستشفيات ومعاهد الأبحاث، وأطلق برامج لمكافحة الأمراض في الولايات المتحدة والعالم. مع اقتراب نهاية حياته بدأ جون ديفيسون روكفيلر وكأنه يعيش في عالم صنعه بيديه. كانت سنواته الأخيرة مزيجاً من التأمل في الماضي والاعتناء الدقيق بصحته وعائلته. تقاعد فعلياً من إدارة أعماله منذ العقد الثاني من القرن العشرين، لكنه ظل يتابع تطورات الاقتصاد والسياسة من بعيد، يدون الأرقام ويقرأ الصحف يومياً بعين رجل لم يتخلى قط عن حب النظام والدقة. عاش في مزرعته الهادئة في ولاية فلوريدا محاطاً بأحفاده، يستقبل الزوار بابتسامة ثابتة، وقد نجا من معظم أقرانه الذين أنهكتهم الحياة أو فقدوا ثرواتهم. في تلك الفترة أصبح تأثيره العائلي يمتد إلى الأجيال الجديدة من آل روكفيلر. أبناؤه وأحفاده واصلوا حمل إرثه، ولكن بطرق مختلفة. بعضهم انخرط في السياسة مثل نيلسون روكفيلر الذي أصبح نائباً للرئيس الأمريكي لاحقاً، وآخرون اتجهوا نحو العمل الخيري والتعليم والثقافة. أراد روكفيلر أن تكون عائلته نموذجاً للثروة المسؤولة، فأسس لهم مجالس تشرف على إدارة الأموال بطريقة لا تشجع على البذخ، بل على الاستثمار في المشاريع العامة والمنافع الإنسانية. لقد أراد أن يثبت أن الغنى لا يفسد من يملك الانضباط، وأن المال حين يدار بعقل مؤمن يمكن أن يكون أداة بناء لا هدم. ومع مرور الزمن بدأت صورة روكفيلر تتجاوز فكرة رجل النفط لتتحول إلى رمز ثقافي في الولايات المتحدة والعالم. في نظر البعض كان أول ملياردير في التاريخ الحديث، وفي نظر آخر كان الأب المؤسس للرأسمالية الأمريكية الحديثة. مثل جانباً من الحلم الأمريكي الذي يقول إن الفقر ليس قدراً، وأن الانضباط والعمل الجاد قادران على صنع المستحيل. لكنه أيضاً كان الوجه المظلم لذلك الحلم، الوجه الذي يذكر بأن النجاح لا يأتي بلا ثمن، وأن من يسعى إلى القمة عليه أن يتحمل كراهية الطريق الطويل نحوها. توفي روكفيلر عام 1937 عن عمر ناهز 98 عاماً، بعد حياة امتدت قرناً إلا قليلاً، حافلة بالصعود والانكسار والجدل. حين أعلن خبر وفاته انقسمت الصحف بين من ينعاه كرجل عظيم غير وجه الاقتصاد الأمريكي، ومن يراه مجسداً لجشع الرأسمالية المتوحشة. لكن رغم ذلك الانقسام لم يختلف أحد على حقيقة واحدة: أن العالم بعد روكفيلر لم يكن كما كان قبله. لقد أعاد تعريف معنى الثروة، وجعل من الاقتصاد الأمريكي نموذجاً يحتذى ثم ينتقد، ووضع الأساس لفكرة الاحتكار المنظم التي ما زالت تدرس في الجامعات حتى اليوم كظاهرة فريدة في التاريخ الصناعي. خلف وراءه ثروة قدرت في حينها بأكثر من 400 مليار دولار بالقيمة الحالية، لكنها لم تكن ما جعلته خالداً. إرثه الحقيقي كان في المؤسسات التي أنشاها: جامعة شيكاغو، مؤسسة روكفيلر، ومعهد روكفيلر للأبحاث الطبية، وكلها استمرت لعقود بعد وفاته كجسور بين المال والمعرفة. ترك أثراً عميقاً في طريقة تعامل العالم مع الثروة وفي مفهوم الاستدامة الاجتماعية قبل أن يصبح هذا المصطلح موجوداً أصلاً. كان يؤمن حتى اللحظة الأخيرة أن النجاح بلا إيمان لا يدوم. وقد قال في إحدى مذكراته: كنت أبحث عن النفط في الأرض، فاكتشفت أن الثروة الحقيقية في العقول التي تعلمت كيف تنيره. هذه العبارة وحدها تختصر مسيرة رجل عاش بين القسوة والرحمة، بين الشكوى والامتنان، بين الطموح والضمير.
واليوم وبعد مرور قرن على رحيله، ما زال اسم روكفيلر يذكر في عالم المال والسياسة والتعليم، ليس فقط كرمز للغنى بل كدرس معقد في التوازن بين السلطة والمسؤولية. فحياته كانت مرآة للطبيعة البشرية نفسها، قادرة على بناء إمبراطوريات وعلى إصلاحها حين تدرك أن القوة بلا ضمير ليست إلا ضعفا مؤجلا. وهكذا يظل جون ديفيسون روكفيلر واحدا من أولئك الذين غيروا العالم، لا بقدر ما امتلكوا بل بقدر ما تركوا وراءهم من أثر لا يمحى.